اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. مساء الفل ومساء الورد ومساء الياسمين على احلى متابعين في الدنيا. طبعا محدش ينسى اللايك ومحدش ينسى الاشتراك في القناه عشان يوصلكوا كل جديد. اول حاجه يا حبايب قلبي، احنا عندنا عزومه النهارده، فالضيوف اللي جايين لنا اجوا فجاه، فاحنا هعمل لكم ايه الوقت النهارده؟ هعمل لكم بقى صينيه فراخ في الفرن بتتبيله، بصوا حاجه فاخر من الاخر. انا دلوقتي اول حاجه هولع على البسله اهو. انا حمرت بصله زي ما انتم شايفين، وحطيت البسله عليها، وحطيت عليها فصين توم، وهقلب البسلة مع البصل زي ما انتوا هتشوفوا معايا، وهغطي عليها لما تتشوح براحتها وتتلوح معايا براحتها. هغطي على البسلة بقى واسيبها براحتها كده، واروح اوريكم بقى انا هعمل الفراخ بتتبيلة روعة، حاجة كده كانت حاجة عسل. دلوقتي زي ما انتوا شايفين انا هتبل الفراخ بتاعتنا. هتبلها بايه يا منى الفراخ؟ هقول لكم انا معايا كده بصله اهي مخرطاها، مش ناعم ولا حاجه، عادي التخريطه العاديه. انا معايا بصله حطيتها اهو كده، ومعايا معلقه توم زي ما انتوا شايفين معايا، ومعايا بهارات، السبع بهارات، فلفل اسمر، كركم، ملح، كل حاجه معاكم. ومعايا صلصه طبعا عشان تدي الفراخ لون خطير. كده حطيت 3 معالق صلصه. هحط 3 معالق صلصه كده، 3 معالق اهو الصلصه. وهجيب طبعا عصير، شويه عصير طماطم. حطي بقى عصير طماطم زي ما انت عايزه عشان تتبلي الفراخ زي ما انت عايزه. انا كده حطيت شويه بس في التتبيله بتاعتنا اهو. هتحط ايه يا منى تحت الفراخ وانت هتدخلها الفرن؟ مش هكتر طبعا، هجيب بطاطسايه طرنشات وبصلايه طرنشات بس عشان احطها في ارضيه الصينيه بتاعتنا. انا كده قلبت التتبيله بتاعتنا اهي، وجبت شويه زيت، طبعا لازم اكيد الزيت. حطيت زيت واقلب طبعا التتبيله بتاعتنا زي ما انتوا شايفين كده معايا، وافضل اقلب براحتي عشان السكر، طبعا عشان الملح اللي انا حطاه. وطبعا لازم ادي البطاطس اللي انا عاملاها طرنشات والبصل حبة من التتبيلة عشان دي طعمها وتخليها حاجة طعمها عسل. انا كده بدأت احط شوية من التتبيلة بتاعتنا على البطاطس وعلى البصل، واقلب البصل طبعا في البطاطس، في كل حاجة. البصل اهو في التتبيلة مع البطاطس، وابدأ اقلبه تقليبة حلوة. واقوم طبعا حاطه الكلام ده كله فين؟ في ارضيه الصينيه بتاعتنا اللي انا هحط عليها الفراخ اللي انا طبعا هدخلها الفرن دلوقتي قدامكم. طبعا انا بدات اهو يا حبايب قلبي، حطيت البطاطس الطرنشات والبصل والحبه اللي انا حطيتهم عليها من التتبيله، وفردتهم في ارضيه الصينيه. طبعا انا بقى ايه هاجي دلوقتي اعمل ايه؟ اتبل الفراخ بتاعتنا. بدات اتبل بقى، كنت مستعجله بصراحه لان كنت اتاخرت جدا. وبدأت بقى أغرز الفراخ بتاعتنا وأدخل التتبيلة في كل مكان. ليه يا منى بتغرزي الفراخ؟ عشان التتبيلة توصل لكل مكان في الفراخ. فأنا بدأت طبعا وكنت خلاص مستعجلة يعني. وكان والله يا جدعان ربنا اللي عالم بيا، كانت واقعة على رجليا، بس الحمد لله طبعا الواحد ربنا يديه الصحة ويعمل أكتر من كده. فالحمد لله طبعا على كل حال. كده بدأت أتبل الفراخ بتاعتنا وأدخل التتبيلة في كل مكان في الفراخ. طبعا محدش يسهى معايا في الفيديو، ومحدش ينسى اللايك. انا كده يا حبايب قلبي تبلت الفراخ بتاعتنا زي ما انتوا شايفين، ورصيتها طبعا في الصينيه، وهدخلها بقى الفرن واسيبها كده على الهاني تاخد وتدي مع نفسها. طبعا كده انا كنت جايبه فرختين، انا عملت فرخه في صينيه في الفرن بالتتبيله اللي انا قلت لكم عليها، ودلوقتي هشوح فرخه. كنت حاطه حله على البوتاجاز وحاطه فيها زيت، وبدات كده اشوح في الفراخ اهو زي ما انتوا شايفين. هسيب الفراخ بقى تتشوح. بتشوح بايه؟ احط لها ورق لورو وحبهان ومستكة وبصلة وشوي والسبع بهارات، واسيبها مع نفسها تاخد وتدي كده مع نفسها وتتشوح براحتها. كده انا بشوح الفراخ بتاعتنا اهو زي ما انتوا شايفين. هغطي عليها بقى الفراخ واسيبها تتشوح مع نفسها. واروح طبعا ايه، يكون عندي جلاش في الفريزر اهو. طلعت لفتين جلاش وعصقت اللحمه. كده انا بدهن الصينيه سمنه اهو. قبل ما احط اي ورق جلاش في الصينيه لازم تدهن الصينيه. ودي طبعا اللحمه المفرومه معصجاها معاكم قبل كده، بس حط عليها المره دي معلقه صلصه. انا حاطه على اللحمه اللي انا معصجاها معلقه صلصه. ابدا طبعا واحده واحده كده وافرد ورق جلاش في الصينيه بتاعتنا. اخد بقى ورقتين بورق، مش باخد ورقه بورقه، لا ورقتين بورقتين، لان ده جلاش باللحمه فايه
عشان السمنه طبعا اللي احنا حاطينها في الارضيه، فانا باخد ورقتين بورقتين. اول حاجه احط اول لفه في ارضيه الصينيه، يعني هفرد لفه في الصينيه في ارضيه الصينيه، ولفه بعد ما احط اللحم، لفه تحت ولفه فوق. وزي ما انتم شايفين كده، انا ماشيه معاكم خطوه بخطوه، بس ما حدش ينسى اللايك. كده انا بدات ادهن ورق الجلاش بتاعنا، وارص ورق الجلاش واحده ورا التانية، واحده ورا التانية زي ما انتم شايفين معايا، وادهن سمنه بين الطبقات، بين الطبقات ادهن السمنه على ورق الجلاش. طبعا انا بساوي الاحرف بتاعتها بس اما اخلص الرص بتاع الصينيه. طبعا انا ببدأ بعد ما فردت اول طبقة، اول لفة من الجلاش. طبعا يا حبايب قلبي ببدأ ارص زي ما انا بقول لكم كده، لفة ورا لفة، وبين الطبقات ببدأ ادهن السمنة، ببدأ ادهن الرقاق بتاعنا، الجلاش بتاعنا بالسمنة زي ما انتم شايفين كده. وابدا طبعا بعد ما حطيت اول لفه في الارضيه، ببدا بقى طبعا اجيب اللحمه المفرومه اللي احنا عصجناها. طبعا زي ما انا بقول لكم، انا بحط لفه تحت وبحط لفه فوق، بس انا بقى جبت لحمه مفرومه كنت معصجاها وحطيتها على اول لفه جلاش، وببدا افرد بقى واسوي براحتي، واخلي اللحمه تروح في كل مكان، افرد براحتي واسوي لحمتي. وطبعا ابدا احط كل مكان احط فيه لحمه مفرومه، وابدا اوزع زي ما انتم شايفين كده معايا. كده انا وزعت اللحمه المفرومه اهو. ابدا طبعا اجيب اللفه التانية، وارص طبعا على اللحمه المفرومه. لازم اغطي طبعا اللحمه المفرومه بسم الله، وابدا اغطي اللحمه المفرومه زي ما انتم شايفين. انا ما اجيبش زي ما انا قلت لكم، بحط ورقتين بورقتين، مش ورقه بورقه، عشان انا بحط سمنه، والسمنه طبعا تبقى ورق الجلاش بتاعنا يبقى سمين، فانا بحط ورقتين بورقتين. ببدا ادهن سمنه، اوزع السمنه كده بين الطبقات، وابدا اساوي بقى الاحرف. وبعد كده يا حبايب قلبي انا قطعت ورق الجلاش قبل ما يدخل الفرن زي ما انتم شايفين كده. ابدا بقى اسقي الجلاش بايه؟ انا معايا معلقه بيكنج باودر ومرقه، معلقه بيكنج باودر ومرقه، ومعايا كوبايه لبن، ومعايا بيضه. ببدا احط البيضه على كوبايه اللبن زي ما انتم شايفين كده، وادوب البيضه مع اللبن، عشان انا احط اللبن والبيضه على البيكنج باودر وعلى المرقه. ليه يا منى بتحطي معلقه البيكنج باودر؟ عشان ينفش الورق الجلاش بتاعنا. وطبعا هتشوفوا معايا كل حاجه في اخر الفيديو. انا بحط معلقه بيكنج باودر عشان ينفش معايا ورق الجلاش بتاعنا. وببدا احط طبعا اللبن على البيض على المرقه على معلقه البيكنج باودر زي ما انتم شايفين كده، وادوب كل حاجه في بعضها. وابدا طبعا يا حبايب قلبي زي ما انتوا هتشوفوا كده معايا، ابدا اسقي صينيه الجلاش بتاعتنا زي ما انتوا هتشوفوا معايا. طبعا دلوقتي ببدا اسقيها واحده واحده زي ما انتوا شايفين كده، شايفين كل مكان لازم اسقيه باللبن طبعا والبيض زي ما انتوا شايفين معايا كده، شايفين. وابدا بقى اسقي كده زي ما انتوا شايفين، ومحدش يسهى معايا ومحدش ينسى اللايك. كده انا سقيت صينيه الجلاش بتاعتنا. طبعا الوقت هدخلها الفرن زي ما انتوا شايفين اهو، وهوريكم بقى احلى اكل ممكن تعملوه لو طب عليكم ضيف فجأة ولا اي حاجه زينا كده. وطبعا يا حبايب قلبي زي ما انتوا شايفين اهو، دي صينيه الفراخ طلعت، والفراخ المحمره بالشوربه، وده الرقاق بتاعنا. والله العظيم يا جدعان كانت حاجه عسل. طبعا شايفين رجليا، والله ما كنت قادره اقف، بس الحمد لله طبعا على كل حال. طبعا محدش ينسى اللايك والاشتراك في القناه ويفعل زر الجرس عشان يوصلكوا كل جديد، ومع السلامه.